اللي بيقولوا محمد يعني بيفكرني باغنيه قديمه زمان كان بيغنيها الناس في يعني الاذاعه المصريه ابان افتتاحها، كانت بتقول لما احب اجي اجي ولما احب امشي امشي. لو في حد حابب ان البرلمان ده يبقى جميل، يبقى شرعي واجدع شرعي ولا ياتيه الباطل. لو حد مش حابب البرلمان ده يكمل، يبقى البرلمان ده فيه مشكله ومش لادد عليه وفي حاجات كتيره غير قانونيه. انا بس استغربت ان جريده الفجر الغراء عددها الاخير لو ربع اللي مكتوب في الفجر، وانا بثق في الفجر جدا وفي عادل حموده، لو ربع اللي مكتوب في الفجر ده صح، البرلمان ده كله لازم يقفل. يعني لو ربعه صح يبقى غير عادي. يعني كميه التجاوزات اللي مكتوبه في الفجر واللي مكتوبه عند عادل حموده والتقرير اللي مكتوب عند الاستاذ عادل حموده، عدد الاصوات الزياده، يعني بيقول لك ان كان في صناديق كتير لقوا فيه اصوات زياده. يعني ايه اصوات زياده؟ يعني مثلا ده الصندوق ده فيه 10، نيجي نعد نلاقيهم 25. هي الدايره كلها 10، لا في 5. طب ال 15 دول مين؟ صناديق كتير كده. طيب السؤال اللي احنا عايزين نفهمه، هي الاستمارات الزياده جت منين؟ وجت ليه؟ طيب عدوها ازاي؟ طب كملوا الانتخابات ازاي باستمارات زياده واصوات زياده جوه؟ ده بيتكلموا انه بال20 وال30 الف. يعني اللي يقرا الموضوع بتاع الفجر ده، انا بحب اقرا في الموضوعات الطويله، في ناس تاخد العناوين، انا احب التفاصيل قوي. اللي يقرا الموضوع بتاع الفجر ده يلطم ويخبط على صدره ويقول يا لهوي. فدلوقتي في حاجه لطيفه جدا، ان هو لما احب اجي اجي ولما احب امشي امشي. يعني مثلا لو المجلس ده مش قانوني ومش شرعي، محدش يقبل بكده. والمجلس ده ممكن يبقى قانوني وشرعي وكلنا عايزين المجلس ده يكمل. مين اللي هيقرر يا اولاد ان المجلس ده قانوني ولا مش قانوني؟ زمان لما كنا في المدرسه كان الاستاذ بتاع الالعاب ياخد مننا الكوره ونقول له يا مستر احنا عايزين الكوره، ادينا الكوره. يقول لك امشي لما اشوف سلوكك لحد اخر اليوم. يعني ايه؟ يعني لما اشوف سلوكك لحد اخر اليوم، لو كويس هديك الكوره ولو مش كويس مش هديك الكوره. هل في حد في مصر واخد معاك كوره؟ هل حد في مصر مستني يشوف سلوكنا كويس ولا مش كويس؟ هل لسه في حد ممكن بيتحكم في حد؟ السؤال الثاني هو الاهم، هل الناس اللي في المجلس من القوه انها تخليه يكمل غصب عن اي حد؟ انا بستخدم التعبير مش السياسي، التعبير اللي على الارض. المجلس يكمل غصب عن اي حد؟ طب انا محتاجك في الفتره اللي جايه ديت تبقى معايا لغايه اما اعدي الحته ديت، وبعدين بعد ما اعدي الحته ديت اجي بقى اشوف موضوع المجلس اخباره ايه. يعني انتوا عارفين ايام مفترجه جايه 23 و25 و11 و15 و6، في كم وقت كده انا محتاج فيه المجلس شويه، وبعد كده جايز ما احتاجوش. فلما احب اجي اجي ولما احب امشي امشي. هل هذا الوطن مرهون دايما بالشك؟ ان تظل شاككا دائما